حتى تولي هكا موس، حتى تولي بيضاء. دوك نزيد لها الزيت، نص كاس. انا نكيل بالكاس صغير ماشي كبير، نص كاس صغير. دوك نخلط، وهنايا غادي نزيد كاس حليب دافي مع مغرف تاع دهان، نعاود نخلط. هنايا عندي زوج كيسان فرينه انا مغربلتهم ودايره وحده فرفاره معاها. دوك نخلطهم، درت القسم الاول فرينه، دوك نعاود ندير الزوج. وهنا الفرينة على حسب اللي تكون عندك، كاينه اللي تنشفها بالخوف وكاينه اللي لا، على حساب عينك ميزانك. تشوفي على حساب عينك ميزانك. هنا انا نزيد هادو زوج كيسان، نزيدهم. انت على حساب عينك ميزانك الفرينة تاعك كي دايرة، اللي تشرب ولا ما تشربش ولا. هذا هو. نكمل هنايا خلاص. ايوا مليحة الحمد لله، ايه مليحة. انا اليوم غادي نسيب في قالب الورق الطهي، قوالب نشيتهم هنا نسيهم على غير صغير، ماشي غاديش ندير وحده كبيرة فيها ورق الطهي، كنا نحط فيها ونوريكم. هنا غادي نحط فيها، بسم الله. نديرو بال cure-dent باش نديرها في الكوشة، نديرها في الفرن، بعد نوريكم. ها هي لا وجدت معايا. دوك نقلعها من القالب هذا الورق الطهي، وشوية صادت معايا، معليش سمحوا لي، خاطر كانت بنتي شغلتني نسيتها في دقيقة، رحت خرجتها. هنايا غادي نزينها بال confiture تاع المربى، وندير عليها لوز effilé. هنا نزينها. هنا بالمربى ما نديرها لوز effilé، كاوكاو effilé، عفوا كاوكاو effilé. هنا كاوكاو effilé راه مقلي كاع. وشكرا لكم، وشكرا لكم. وها هي في الأخير. وشهية طيبة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وهنا كيخرج معنا طري وهش. ها هو هنا خرج الشباب. نتمنى تجربوه وتقولوا لي واش رايكم، وشكرا.